بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله إخواني الكرام. اليوم مع فيديو آخر جديد، وهو تكملة للفيديو السابق للسيارات التي طلبتموها منا. نتمنى أنها تلقى إعجابكم، ما تبخلوناش بإعجاب واشتراك في القناة، وبارك الله فيكم. رونو 25 91 إنرجي جي بي ال، ترانسميسيون مانويال، الكيلومتراج متمشية 187 ألف كيلومتر. La couleur feu blanc, paprika gris safia. فيها لي زوبسيون كليماتيزاسيون، ديريكسيون اسيستي، فار اونتي برويار، جونت الياج، فيتر الكتريك. صاحب السيارة يقول بلي فيها محضر قبول بصورة انفرادية وشهادة بيع من طرف الجمارك، وراهم عاطين 70 مليون. السيارة متواجدة بولاية بسة. داسيا داستر 2011، إنرجي ديزل، الموتور 1.5 دي سي اي 4x4، 110 حصان، ترانسميسيون مانيوال، كيلومتراج متمشية 260 ألف كيلومتر. لا كولور في البلون. لي زوبسيون اللي فيها كليماتيزاسيون، ABS، ESP، ديريكسيون اسيستي، روتريفيزور الكتريك، فار اونتي برويار، جونت الياج، فيتر الكتريك. السيارة فرنسية فيها لا الأمامي فقط، وراهم عاطين فيها 120 مليون، وما راهيش بعيدة. السيارة متواجدة بولاية مسيلة. رونو سوبر 5 87، إنرجي إيسونس، الموتور 1.4، 72 حصان، ترانسميسيون مانيوال، كيلومتراج متمشية 380 ألف كيلومتر. لا كولور في البلون، بابي كالغريس صافية. صاحب السيارة يقول بلي عطاوها 55 مليون، وما راهيش بعيدة. السيارة نقية ما شاء الله، وهي متواجدة بولاية شلف. TFM 2009، إنرجي جي بي ال، الموتور 1.2، 16 في، ترانسميسيون مانيوال، الكيلومتراج متمشية 248 ألف كيلومتر. لا كولور في الكري أرجون، بابي كالغريس صافية. صاحب السيارة يقول بلي ما فيهاش صبيغة، والموتور محطوط جديد، والأخطر فيها 45 مليون فيكس. السيارة متواجدة بولاية شلف. داسيا داستر لوريات 2013، إنرجي جي بي ال، الموتور 1.6 4.2، 105 حصان، ترانسميسيون مانيوال، الكيلومتراج متمشية 245 ألف كيلومتر. لا كولور في البلون، بابي كالغريس صافية. لي زوبسيون كليماتيزاسيون، ABS، ديريكسيون اسيستي، روتروفيزور الكتريك، فار اونتي برويار، فار كزينو، جونت الياج، فو دي جور، فيتر الكتريك. صاحب السيارة يقول بلي قاعة الغاز عندها عامين، وهي سيارة دوزيام ما، فيها باب ولا البرك، وراه طلب فيها 148 فيكس. السيارة متواجدة بالدويرة، ولاية الجزائر.
Renault Super 5 91 énergie essence الموتور تاع R9 ترانسميسيون مانيوال كيلومتراج 240 ألف كيلومتر لا كولور في بلون بابي كارت غريس صافية السيارة فرنسي كوميرسيال فيها 5 بلاص كارت غريز المالك السيارة يقول بلي العجلات الخمس جداد بدلهم في ماي 2020 وراه طالب فيها 48 مليون فيكس وهي متواجدة بولاية جيش Renault 25 GTX 90 énergie essence moteur 2.0 120 حصان transmission manuelle la couleur bleu turquoise papier 4 gris saphir les options ABS direction assistée rétroviseur électrique alarme jante alliage vitre électrique السيارة très bon état وراهم عاطين فيها 80 مليون السيارة متواجدة بولاية بويرة DFM 2008 énergie essence moteur 1.1 transmission manuelle la couleur في الجري بابي 4 جري صافية هذه كاميونات تاع خدمة وراهم طالبين فيها 45 مليون نيغوسيابل وهي متواجدة بولاية جيجي Renault Super 5 97 énergie essence moteur 1.0 42 حصان transmission manuelle la couleur في البلج papier 4 gris صافية les options climatisation direction assistée صاحب السيارة يقول بلي فيها موتور اكسبريس ولا طلب فيها 35 مليون نيغوسيابل السيارة متواجدة بولاية تسمسيرت Renault 25 99 énergie GPL الموتور 2.0 140 حصان ترانسميسيون مانيوال السيارة متمشية في الكيلومتراج لا كولور غرونا بابي 4 غريس صافية لي زوبسيون ديريكسيون اسيستي روتروفيزور الكتريك فار اونتي برويار جونت الياج فيتر الكتريك وراهم طالبين فيها 62 مليون نيغوسيابل السيارة متواجدة بولاية سيدي بلعباس DFM Devsk 2009 énergie essence moteur 1.1 transmission manuelle الكيلومتراج 150 ألف كيلومتر لا كولور في البلون بابي 4 غريس صافية بتيت كاميونات نظيفة كيما راكم تلاحظوا وراهم عاطين فيها 48 مليون وهي متواجدة بولاية بجاية إخواني كان هذا كل ما يخص اليوم نتمنى أنكم تتابعونا في الفيديوهات القادمة وإذا أعجبكم الفيديو إخواني الأعزاء شجعونا بوضع إعجاب وكذلك اشتراك في القناة أرسستان دراز حتى يتسنى لنا تطوير القناة وتقديم الأكثر وإفادتكم بكل ما هو جديد إذن هذا كل شيء
يعطيكم الصحة إخواني، وإلى حين الملتقى، دمتم في أمان الله.